معالي الوزير جدانيان خبرنا انه بدهم ينزلوا لكم معاشاتكم للنص، كثير انفقسنا، فحبينا هيك يعني نقدم لك كم شغله. كبيس كبيس الحر، قلنا بركي بتعزون هلا. هدول هديه ولا بدفع؟ نحن بنعطي ما بناخذ. شو قصدك انا باخذ ما بعطي؟ ابدا. ضيف الحلقة الجاية سعادة النايب محمد قباني. رجوة ونجوى على الهوا طيلة شهر رمضان الكريم 7:30 المساء على MTV.